دروب الروح. في هدأة الليل كما انفضت أجنحة نمت بخفر علا وجدي وأنفاسي، ورحت بين نوايا الفكر أرشدها إلى حنايا الفؤاد الوامخ الراس. فساح طيف أليف كنت أرقبه يحتابه السعد مفتونا بخلاس. ضوء هدى في الرؤى قلبا وطهر نهى، سبحان من هذب الكردان بالماس. شدت على نخلة أصوات قبلة فأطربت في البرى بوح المدى الآسي. وجاورت وجه دار كنت أسكنها يلتاعها العقل مشتاقا لنبراسي. وروح مبسمها قد أغدقت أملا يضفي جمالا أثار الجوس في الناس. هرعت في لثمها عبر الدجى ولها ورمت بالوعس أفديها بإحساسي. فأومأت لي بغمز العين راغبة ترجو الوئام وسؤلا للهوى الجاس. أين الديار التي أخشى النوى غدها وضامها من عثى أحلام أرماسي؟ أين اليقين الذي قد حاس أفئدة تصبو إلى منحة من قد مياس؟ يا لوعة الهجر، يا لوعة الهجر، إن النفس قد سئمت مشاعرا زهدت عن حب قسطاس. إذ حاك إرهاصها صبر وشا يدها تألقا في الرؤى يسمو بمرداسي. أين ابتسامة طفل كان يمنحنا طهرا يحيل لنا مرحى بأكداسي؟ أين التراب الذي أثرى عرى وطن حاب تخوم الهدى شوقا لأعراسي؟ يا صيحة العقل، إن الروح قد غمرت عواطفا وغرت في عبد الماس. إلهامها قد روى في سعيه شغفا، وعى بفكر منى حلمي وأطراسي. أخلاقها قد مضت في رشدها قدما بوصل شوق هوى أطياب أغراسي. إن أوعزت نحو فضل لم حكمتها زادت على غبطة إصرار هواسي. وارتادت الكون عبر الهجر في ورس ساه سهام الهوى فيها بأقواسي. راحت تواسي كحيل العين في عتب يسمو على جسد في العطر غطاسي. يوامق الروح في عزف على وتر يوامق الروح في عزف على وتر طلع عرى بوح أشعار بإحساسي. قد زاغ عن بصري ما كان يؤرقه
عبر الدجى في الورى من هول أوعاسي، ورحت نحو سياج الروض أسألها أين الطريق الذي ما خلته راسي. وأرضها قد بدت جولان أمزجة تطفي ميولا توشى في برى الساس. أفضي إليها شعورا حاس أوردتي، أفضي إليها شعورا حاس أوردتي، وشل فكرا سبى وجدانه أغراسي. أرنو إليها وخوض الشوق يأخذني إلى متون الحمى في حزنه القاسي. عيناني قد لازما طهرا وخير سوى، سبحان من هذب الأقدار في الناس. تاهت عن القلب من كانت فضائلها، عبر الجنى في برى تعطى بأكداسي. وصار جرح الورى يبني النهى تعبا من العواد على أجواء أغراسي. إن الحياة وإن أعطت سوى تراب، فالصبر ماض على أحلام حسحاسي. الله يعطيكم العافية.